من هنا بدأت أول شرارة للانتفاضة الشعبانية سنة 1991 في محافظة كربلاء، وتحديدا في منطقة ما يعرف بباب بغداد، والاعتداء من قبل النظام المقبور على المراقد المقدسة والمدينة القديمة، حيث استخدم فيها عشرات بل المئات من شتى أنواع الأسلحة. من هذا المحور دخول الدبابات والآليات العسكرية من قبل النظام المقبور، وكانت معارك شرسة ومقاومة بطلة من أبناء كربلاء للحفاظ على مدينتهم ومقدساتهم طيلة 16 يوم. تعرضت المدينة القديمة إلى التفليش والتخريب بعدما أطلقت على المدينة وبمختلف أنواع الأسلحة، ومنها الصواريخ المحرمة دوليا ما يعرف الصواريخ الكيميائية، والتي راح ضحيتها الأبرياء من أهالي كربلاء. قصفت المدينة بوابل من الصواريخ، والتي استخدم فيها العديد من الأسلحة، وبعض هذه الصواريخ استهدفت فيها القبة الشريفة لمرقد الإمام الحسين والمنائر الشامخة. كان الاعتداء الأكبر على الصحن الحسيني الشريف. أولى هذه الاعتداءات هي باب قبلة الإمام الحسين، مما أدى إلى حرقها وتحطيمها بالكامل. لا زالت آثار الرصاص على جدران وأروقة الصحن الحسيني الشريف أثر الاعتداء الصدامي، حيث قام أزلام النظام البائد التوجه إلى ضريح السيد إبراهيم المجاب والاعتداء عليه وتحطيمه وتكسيره بالكامل، وسرقة ما بداخل الشباك المبارك من نفائس ومقتنيات تعود إلى مئات السنين.